قبل ما نبدأ الفيديو، لو ما شفتش ملخص الحلقة الأولى من المسلسل روح شوفها دلوقتي عشان تفهم المسلسل بيتكلم عن إيه. هتلاقي اللينك في وصف الفيديو. وبنكمل ملخص المسلسل. بتبدأ الحلقة التانية من المسلسل مع والد نيمار، وبيكون عامل اجتماع في شركة نيمار، وبيقول إن نيمار هو أفضل لاعب كرة قدم في الجيل بتاعه، وبيقول إنهم لازم يشتغلوا أكتر عشان يحسنوا صورته وشكله، ولو ما عملوش كده فمسيرة نيمار وحياته هتتدمر بالكامل. وبنيجي لعام 2013، وبنيجي اليوم تقديم نيمار في برشلونة، وبيخرج نيمار أمام جماهير برشلونة لأول مرة، وبيقول إنه مش مصدق إنه بقى لاعب في برشلونة، وبيقول إنه ما كانش بيشوف اللاعبين دول إلا في البلايستيشن، لكن دلوقتي بقى معاهم على أرض الواقع وبقى صديقهم في الفريق. وبيبدأ نيمار موسمه الأول مع برشلونة، وبيقول إن اللعب في أوروبا أصعب بكتير ومختلف كلياً عن اللعب في أمريكا الجنوبية. وبيقول ميسي صديق نيمار في برشلونة إن نيمار كانت حياته صعبة جداً الفترة دي، وإنه كان بيتعرض لانتقادات في كل مكان في أسبانيا. وبيقول نيمار إن ميسي كان جنبه دايماً وكان بيواسيه ويسانده في كل وقت. وبسبب ميسي بدأ نيمار ياخد على جو برشلونة والدوري الأسباني، وبيبدأ في تسجيل الأهداف واللعب بشكل أفضل. وبيقول ميسي إن نيمار بدأ يتحسن في الملعب ويظهر بمستواه الحقيقي، وبدأت حياته تتظبط أكتر، وبدأ يظهر أكتر مع النادي ويتشهر في العالم كله. وفي الفترة دي بيتحول نيمار لماكينة أهداف لا تتوقف. وبعد ما كان بيتعرض لانتقادات في الملعب، أصبحت جماهير برشلونة بتهتف باسمه هو دايماً، وبيصبح لاعب محبوب في أسبانيا والعالم كله. وبنيجي لبطولة كأس العالم 2014، واللي هتتلعب في دولة البرازيل، وبيبقى نيمار هو المسؤول الأول عن فوز أو هزيمة المنتخب البرازيلي في البطولة، وده لأنه أفضل لاعب في المنتخب حالياً. وبتبقى جماهير البرازيل كلها أملهم في نيمار وإنه هيحقق لهم كأس العالم 2014. وبيقول نيمار إنه بيحب يلعب مع المنتخب، وإنه بيحب تمثيل منتخب البرازيل جدًا، وإنه بيتمنى من كل قلبه إنهم يفوزوا بالبطولة. وبيبدأ كأس العالم في البرازيل، وبيكون نيمار متألق جدًا في البطولة، وبيسجل أمام منتخب كرواتيا وأمام منتخب الكاميرون، وبيقدر منتخب البرازيل إنه يتأهل للأدوار الإقصائية. وفي دور ال16 بيفوز المنتخب البرازيلي، وبيكون نيمار مقدم أداء أسطوري جدًا في البطولة، وبيكون مستمر في تسجيل الأهداف. وبنيجي بقى لمباراة ربع النهائي، المباراة اللي هيتصاب فيها نيمار إصابة قوية جدًا، إصابة بسببها كانت هتنتهي مسيرته الكروية. وبيخرج نيمار من المباراة وهو مصاب، وبتكون الجماهير البرازيلية حزينة جدًا. وبيقول نيمار بعدها إنه كان هيصبح مشلول لو الإصابة دي كانت بعدت عن مكانها 3 سنتي بس، وإن مسيرته وحياته المهنية كانت هتنتهي بالكامل. وبيقول إن دي كانت أصعب إصابة حصلت له من بداية مسيرته الكروية. وفي الناحية التانية بيفوز المنتخب البرازيلي في الآخر بالمباراة، وبيتأهل المنتخب البرازيلي لنص النهائي. لكن في نص النهائي بتحصل الفضيحة الكبيرة للمنتخب البرازيلي، وبتبدأ المباراة، وبيسجل المنتخب الألماني الهدف الأول، في الهدف الثاني، في الهدف الثالث، في الهدف الرابع، في الهدف الخامس، في الهدف السادس، في الهدف السابع. وبتنتهي المباراة في الآخر بنتيجة 7-1 للمنتخب الألماني، وبتبقى دي فضيحة كبيرة جدا للمنتخب البرازيلي. وبتحزن الجماهير البرازيلية حزن شديد على النتيجة وعلى خروجهم من البطولة، وكل البرازيليين كانوا بيعيطوا في اليوم ده. وبيقول نيمار إنه كان بيشاهد المباراة وكان بيعيط وحزين جدا، وبيقول إن اللي خرجوه في الآخر من الحزن والحالة دي هم عيلته وأصدقائه. وبيكون نيمار بيتحرك بكرسي متحرك في فترة الإصابة، وبتقول أم نيمار إن الدكتور قال لها إن نيمار ممكن ما يقدرش يمشي تاني، وبتقول إن ده نفس اللي حصل مع والد نيمار بالظبط، وإن الدكتور قال لها نفس الكلام لما كان لاعب كرة قدم وحصل له إصابة، لكن رجع يمشي تاني وكمل حياته، فكانت متأكدة إن نيمار هيرجع زي الأول وهيكمل مسيرته الكروية. وبعدها بننتقل من عام 2014 لعام 2015، وبيكون يوم عيد ميلاد نيمار، وبيفاجئوه عيلته وأصدقائه بهدايا لعيد ميلاده. وبيقول نيمار إن سنة 2015 كانت أفضل سنة بالنسبة له في حياته الشخصية والمهنية. وبنيجي للموسم الثاني لنيمار في نادي برشلونة، والموسم ده هو تقريبا أقوى موسم يقدمه نادي في تاريخ كرة القدم. وبيكون نادي برشلونة فيه الثلاثي الهجومي MSN، ميسي وسواريز ونيمار، واللي بيصنف كأفضل ثلاثي هجومي في تاريخ كرة القدم.
وبيقول لويس سواريز صديق نيمار في برشلونة إنها كانت فترة جميلة في النادي، وكانوا بيحبوا بعض جدا ومحدش كان شايف نفسه أعلى من التاني، وده خلى الفريق ينجح في الوقت ده. وحرفيا بيكون موسم تاريخي لنادي برشلونة، وبيفوزوا في الآخر ببطولة الدوري الأسباني، وبيحتفل اللاعبين احتفالات جنونية بالكاس، وبتكون الجماهير في قمة الفرحة بتحقيق البطولة. وبنيجي لدوري الأبطال، وفي دوري الأبطال بيتمكن نادي برشلونة من الوصول للنهائي، وبنيجي لمباراة النهائي وبيسجل نيمار هدف في النهائي، وبتنتهي المباراة في الآخر بنتيجة 3-1 لبرشلونة، ورسميا بيحقق نيمار أول لقب دوري أبطال في مسيرته الكروية، وبيبقى ليه فضل كبير جدا في تحقيق اللقب، وبيرفع الكاس وبيحتفل مع اللاعبين بالفوز. وبكده من تاني موسم لنيمار في الدوري الأسباني بيبقى حقق الدوري ودوري الأبطال، وبيصبح نجم مشهور ومعروف في العالم كله. وبيقول صحفي رياضي برازيلي إن ميسي كل هدفه إنه يلعب كرة القدم فقط، وإنه بيحترم إنه لاعب كرة قدم، وده على عكس نيمار اللي بيبقى كل شوية يخرج بره مجال عمله ويتحط في عناوين ومقالات ملهاش أي علاقة بكرة القدم. وبيقول الصحفي إن ده مش من مصلحته أبداً. وبتبدأ بعض الناس في البرازيل تنتقد نيمار، وبيقولوا إنه بيصرف فلوس كتير جداً على حاجات ملهاش لازمة، وإن في ناس كتير جداً في البرازيل محتاجين الفلوس دي، وبيقولوا إنه مش بيحس بالناس دي ولا بيفكر في شعبه أبداً. وبننتقل لعام 2016، وبنيجي لأولمبياد 2016 اللي هيتلعب في دولة البرازيل، وبتنتقد الجماهير نيمار قبل الأولمبياد وبيقولوا إنه مش بيهتم بحياته ولعبه مع المنتخب، وبيقول نيمار إن دي حياته الشخصية وإنه مش مهتم برأي حد، وإنه شايف إنه هو بيدي المنتخب حقه وزيادة. وبيبدأ الأولمبياد، وبنيجي لمباراة النهائي واللي هتكون بين منتخب البرازيل ومنتخب ألمانيا، وده العدو الأزلي للبرازيل، واللي خرج المنتخب البرازيلي من كأس العالم 2014 بنتيجة 7-1. وبتكون الجماهير البرازيلية عايزة ترجع حقها وتفوز بالمباراة دي. وبيبدأ النهائي، وبتدخل المباراة في أشواط إضافية بعدين ضربات جزاء، وفي ضربات الجزاء بتبقى النتيجة 4-4، وبيشوط لاعب المنتخب الألماني الركلة الخامسة وبيضيعها، بعدها بيدخل نيمار يسدد الركلة الخامسة للمنتخب البرازيلي، وبتبقى الفرصة جات لنيمار. لو سجل ضربة الجزاء دي فالمنتخب البرازيلي هيفوز بالميدالية الذهبية، لو ما سجلهاش فاحتمال يخسروا ويخرجوا من نهائي الأولمبياد على إيد المنتخب الألماني. وبيسدد نيمار الركلة الخامسة للمنتخب البرازيلي وبيسجلها نيمار، ورسميا بيفوز المنتخب البرازيلي بالميدالية الذهبية لأول مرة في تاريخه. وبيفرح نيمار وبيحتفل احتفالات جنونية، وبتحتفل الجماهير البرازيلية وبتكون في قمة السعادة بتحقيق الميدالية الذهبية، وبيكون نيمار هو بطل هذه الليلة. وبتحصل لاعبة المنتخب البرازيلي على الميداليات، وبيقول نيمار إنه سعيد جدا بتحقيق الميدالية. وبتنتهي الألعاب الأولمبية وبيرجع نيمار من تاني لأسبانيا والنادي برشلونة. بعدها بنيجي لبطولة دوري الأبطال 2017، وبنيجي بالتحديد لدور ال16، وبيكون نادي برشلونة هيلاعب نادي باريس سان جيرمان. ودور ال16 بيكون عبارة عن مباراتين، مباراة في أرض باريس ومباراة في أرض برشلونة، وبتكون المباراة الأولى في أرض باريس، وبيسافر لاعبين برشلونة لباريس عشان يلعبوا المباراة الأولى. وفي المباراة الأولى بتبقى باريس قوية جدا، وبتسجل لاعيبة باريس هدف أول فهدف تاني فهدف تالت فهدف رابع، وبتنتهي المباراة في الآخر بنتيجة 4-0 لباريس سان جيرمان، وبتكون دي فضيحة كبيرة لنادي برشلونة ولاعبيه. وبكده يكون نادي برشلونة عايز يكسب على أرضه بنتيجة 5-0 أو أكتر عشان يتأهل، وده شيء صعب جدا إنه يحصل. وبنيجي لمباراة العودة واللي بتكون على استاد كامب نو ملعب برشلونة، وبتكون الجماهير مش عارفة هل برشلونة هتقدر تعمل معجزة وتفوز بنتيجة 5-0 أو أكتر وتتأهل ربع النهائي، ولا هيخرجوا من البطولة في دور ال16. وبتبدأ المباراة، وبيقول لويس سواريز صديق نيمار في الفريق إن نيمار كان اللاعب الوحيد اللي عنده أمل وكان متفائل بالفوز والتأهل، وبيقول إنه كان بيحفز زملائه في الفريق وبيحاول يخليهم ما يفقدوش الأمل. وبتبدأ المباراة، وبعد دقيقتين بس من بداية المباراة بيسجل لويس سواريز هدف أول لنادي برشلونة، وبتحتفل الجماهير واللاعبين بالهدف.
لكن بيكون لسه قدامهم فرق كبير يسجلوه عشان يعرفوا يتأهلوا. بعدها بيسجل إنيستا هدف تاني وبتصبح النتيجة 2-0 لبرشلونة، والنتيجة الكلية للمباراتين 4-2 لباريس. بعدها بيحصل نيمار على ضربة جزاء وبيسددها ميسي وبيتمكن من تسجيلها، وكده تصبح النتيجة الكلية 4-3 لباريس، يعني هدفين فقط وتتأهل برشلونة. وبيبدأ الأمل يرجع من تاني لجماهير ولاعبين برشلونة، وبيبدأوا يشوفوا إن نيمار كان كلامه صح وإنهم فعلا هيقدروا يتأهلوا لربع النهائي. لكن بعدها على طول بيسجل كافاني هدف لنادي باريس سان جيرمان، وده بيبعد برشلونة عن حلم التأهل مرة تانية، وبتصبح النتيجة الكلية 5-3 لباريس. وبتكون برشلونة عشان تتأهل محتاجة تسجل 3 أهداف، وده شيء صعب جدا إنه يحصل دلوقتي. وبيكون نيمار برضه مصدق ومتأكد إنهم هيرجعوا في النتيجة وهيكسبوا. وفي الدقيقة 88 بيحصل نيمار على فاول وبيحصل على ركلة حرة وبيسددها نيمار وبيتمكن من تسجيلها، وبتتجنن الجماهير وبيحتفلوا احتفالات جنونية، وبتكون كده النتيجة الكلية 5-4 لباريس. بعدها بيحصل سواريز على ضربة جزاء وبيدخل نيمار عشان يسددها، وفي الدقيقة 89 بيسجلها نيمار وبيسجل الهدف الخامس، وكده بتصبح النتيجة 5-5. وبيحتفل نيمار وبتحتفل الجماهير. بعدها في الوقت المحتسب بدل الضايع وقبل ما الحكم يصفر ب 30 ثانية بيرفع نيمار كورة لمنطقة ال 18 وبيسجلها سيرجيو روبرتو لاعب برشلونة، وكده النتيجة بتبقى 6-5 لبرشلونة. وبتنفجر الجماهير وبيحتفلوا في الملعب احتفالات هستيرية، وبتحتفل اللاعبين بجنون وبيحتفلوا بنيمار وبيحتفلوا عشان كلامه طلع صح. وبيصفر الحكم وبتنتهي المباراة، وبكده تتأهل برشلونة لدور ربع النهائي بعد ماتش مجنون قدموه في أسبانيا، وليلة من أفضل الليالي في تاريخ النادي. ليلة بيكون بطلها هو النجم البرازيلي نيمار، واللي بسبب أمله وإصراره فقط قدروا يتأهلوا لدور ربع النهائي. وبيكون نادي باريس سان جيرمان كله في حالة صدمة وذهول من نيمار وطريقة لعبه وإصراره. وفي المباراة دي بقى بيكون رئيس نادي باريس سان جيرمان ناصر الخليفي قاعد وبيتفرج على المباراة، ودي بتكون اللقطة اللي هتغير المسلسل 180 درجة وهتغير حياة نيمار الكروية بالكامل. بيقول الصحفي فينسنت دولوك إن في الليلة دي كان نيمار هو أهم وأفضل لاعب في المباراة، وكان هو سبب فوز برشلونة. بس الصحف الأسبانية والعالمية قالت إن السبب في فوز برشلونة وأفضل لاعب في المباراة هو ميسي، وفضلوا يعظموا في ميسي فقط، وكانت أي حاجة تحصل ينسبوها لميسي. وبيقول الصحفي إن نيمار عمره ما هيبقى أفضل لاعب في العالم طالما هو في برشلونة. دي لقطة أولى. اللقطة التانية بقى بتكون من ناصر الخليفي اللي كان قاعد وبيشوف المباراة في الملعب وبيلاحظ أداء نيمار الأسطوري في المباراة، فبيقرر ناصر الخليفي رئيس نادي باريس سان جيرمان إنه يضم اللاعب ده، وبتحصل أغلى صفقة انتقال في تاريخ كرة القدم زي ما قلنا في الحلقة الأولى. وبيطلع ناصر الخليفي وبيحكي إزاي قدر يقنع نيمار، وبيقول إنه شرح له مشروع النادي والنقلة الجديدة اللي عايز يعملها للنادي، فبيوافق نيمار على المشروع وبيروح باريس سان جيرمان مقابل 222 مليون يورو. وبيقول والد نيمار إنه ما كانش عايز نيمار يسيب نادي برشلونة، وبيقول إن ده كان بيته التاني وهو ما كانش عايز يسيبه، لكن في الآخر القرار هو قراره وهو بيدعمه في أي قرار هياخده. وبيسافر نيمار لفرنسا، وبتقول الناس إنه انتقل لباريس سان جيرمان عشان الفلوس فقط، لكن بيقول نيمار إنه ما كانش بيفكر أبدا في الفلوس. وبيقول لويس سواريز إنه نصح نيمار وقال له ما يسيبش برشلونة، لكن هو رفض. وبتبدأ الجماهير تنتقد نيمار عشان ساب برشلونة وبطريقة مش حلوة. وبيقول ميسي إنه ما يعرفش سبب انتقال نيمار أو ليه ساب برشلونة. وبيقول والد نيمار إن نيمار كان بيحب ميسي جدا، وسبب خروجه من النادي ما كانش غيرة زي ما الناس بتقول، لكن كان هدفهم إنهم يطوروا باريس سان جيرمان ويطوروا الدوري الفرنسي أكتر. ورسميا بيصبح نيمار لاعب لباريس سان جيرمان، وبتكون الجماهير في قمة السعادة بوجود نيمار وبيتم تقديمه للنادي. وبنشوف التقديم كامل في الحلقة الأولى من المسلسل.
وبنيجي للموسم الأول لنيمار مع باريس، وبيكون نيمار مقدم أداء أسطوري مع النادي وبيكون بارز وظاهر جدا في الدوري الفرنسي، وبيفضل هو اللاعب الأفضل في النادي لحد ما بتحصل له الإصابة اللي بسببها بيغيب عن الملعب لنهاية الموسم، وحتى في مباريات دوري الأبطال ما بيعرفش يشارك مع النادي، وبيخرج النادي من دور ال16 أمام نادي ريال مدريد، وبتكون لاعيبة باريس سان جيرمان حزينة جدا، وما بيكونش نيمار عارف هل هيقدر يشارك في بطولة كأس العالم 2018 مع منتخبه ولا لأ. لكن في كأس العالم 2018 بنشوف نيمار وبيقدر يشارك فيه وبيقدم أداء أسطوري جدا، لكن بتكون عنده مشكلة وهي ضعف بنيته الجسدية، وده بيخليه من أقل لمسة يقع على الأرض، وبتحصل موجة انتقادات كبيرة جدا عليه بسبب المشكلة دي، وبيقولوا إنه أكتر لاعب ممثل ومخادع في البطولة، وبيبدأوا يعملوا عليه فيديوهات ميمز كتيرة جدا وبتنتشر في العالم كله. وبيقول نيمار إنه ما كانش بيعمل كده بقصد، وبيقول إنه عشان لاعب مهاري وخفيف فاللاعبين بيستقصدوه وبيقع بسهولة جدا، وبيوصل منتخب البرازيل لدور ربع النهائي في بطولة كأس العالم، وفي ربع النهائي هتواجه البرازيل منتخب بلجيكا، وبيقول نيمار إنه كان بيلعب المباراة دي وهو عنده إصابة، وبتكون مباراة صعبة جدا للمنتخب البرازيلي، وبتسجل بلجيكا الهدف الأول والهدف الثاني، وبيكون نيمار مقدم أداء جيد في المباراة، لكن بتنتهي المباراة في الآخر بنتيجة 2-1 لبلجيكا، وبيخرج المنتخب البرازيلي من كأس العالم 2018، وبيكون نيمار حزين جدا بسبب خروج منتخبه من البطولة، وبيقول إنها كانت خسارة مؤلمة جدا، وإنه فضل فترة بعيد عن الناس وعن السوشيال ميديا، وإنه ما كانش عايز يشوف حد ولا يتكلم مع حد. وبنيجي للموسم الثاني لنيمار مع باريس سان جيرمان، وبرضه بيكون مقدم أداء أسطوري، وبرضه بيتعرض لإصابة في رجله وبيخرج بره الملعب، وبيظهر إنه مصاب ومش هيشارك في أي مباراة لآخر الموسم، وبكده يكون قضى سنتين في النادي لكن ما شاركش مع النادي في أي مباراة مهمة، وده بسبب إصاباته الكتيرة جدا. وبيبدأ الجمهور الفرنسي في انتقاده أكتر وبيقولوا عليه إنه طفل وعمره ما هيقدر يكون أفضل لاعب في العالم. وبنيجي لشهر يونيو عام 2019، وبيكون نيمار في اجازته في البرازيل، وبيتم القبض عليه من الحكومة البرازيلية وده بسبب اتهامه في قضية اعتداء جنسي، وبيخرج نيمار وبيقول في فيديو انه متهم ظلم وانه ما عملش اي حاجة من دي، وان دي اشاعات طلعت وخلاص، وفعلا بعد فترة بيطلع ان الاتهام ده مش حقيقي وانه اشاعة فعلا، وبتتقفل القضية وبيرجع نيمار لحياته الطبيعية. وقبل نهاية الحلقة بنشوف مشهد لنيمار مع والده وهما بيتخانقوا، وبيكون نيمار عايزه يبعد عنه عشان يشوف حياته ويعمل اللي هو عايزه، وبيكون شايف إن أبوه متحكم في حياته زيادة عن اللازم، وبيقول والده إنه لازم يكون معاه دايما وينصحه ويرشده للطريق الصحيح، وإن ده هو اللي هيخلي نيمار ناجح دايما. وفي نهاية الحلقة بنشوف خبر بيقول إن نيمار مش عايز يكمل مع نادي باريس سان جيرمان وإنه عايز يرجع لنادي برشلونة، وبنعرف إن نادي برشلونة موافق على رجوعه، فهل هيرجع من تاني لبرشلونة ولا هتحصل حاجة هتخليه يكمل مع باريس سان جيرمان؟ هنعرف وهنشوف كل ده لكن في الحلقة الثالثة، وبتخلص الحلقة التانية من المسلسل على كده. استنى الفيديو الجاي عشان تشوف الحلقة الثالثة والأخيرة وتعرف اللي هيحصل. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة عشان تشوف ملخص الحلقة الثالثة والفيديوهات اللي جاية كلها.